أسماؤك الحسنى ملأن جناني، من أي إعجاز وأي بيان. وسعت صفاتك ما تشاء بلاغة، وعلون فوق تخيل الإنسان. وأنا الفقير إليك فاغمرني غنى، يا واسعا بعطائه الرحمن. ضاقت بعبدك كل أرض رحبة، أنت اللطيف به ولطفك حاني. ألوذ بأسمائك الواسعات لأغرف من حوضهن الصافي. فيا قلب هذا طريق النجاة، تمسك به واعتصم واكتفي. فهيا إليه تعرف عليه، تعرف عليه. ما راح يقبلوني، هذه شركة كبيرة وأنا ما عندي خبرة، حتى معدلي مو عالي. ما أدري ليش عرجت نفسي قدمت عندهم. خل أمشي أحسن. مبروك، أنت انقبلت ويانا. أنا ليش كذي؟ تفكيري كله أقلل من قدر نفسي بعيني وسلبي. إيش كثر نحكم على روحنا إن إحنا مو كفو. لمن غلط مرة معناته أنت فاشل، تتأخر مرة خلاص صرت مو ملتزم. لو مرة دخلت وما حد رحب فيك يعني أنت مو محبوب. تمر علينا أيام مشاعرنا مو مستقرة، فتبدأ تشوش على أفكارنا، وتالي تشوه نظرتنا للحياة، والنتيجة تغيير سلبي في تصرفاتنا وطريقة معيشتنا. مهم نكون واعين عشان ما ننسحب في منحنى احنا بغنى عنه. ربي ما خلانا كذي، عرفنا على أسمائه وصفاته لتصبح نفوسنا مطمئنة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. التصنيف السلبي للنفس، Negative Self-Labeling، إن الواحد يقيم نفسه بصورة سلبية، يحصر نفسه في زاوية، أنت كذي، ومو إلا في كل شيء، بس إنه مثلاً والله في موضوع معين، أنت في الشغل، أنت في الأشياء الاجتماعية كلش. ويبدي عاد عند الإنسان التحبيط وتكسير في النفس، وخلاص يعني يصير الواحد ما يشتهي الحياة ولا لخلق يشتغل، لأنه هو قاعد يشوف نفسه بهذه الصورة السلبية. فمثل هالإنسان شلون ممكن يقدر ينجز أو يعطي؟ هذا شنو يسمونه؟ اليأس. ييأس من نفسه. اليأس شنو يعني؟ القنوط، انقطاع الأمل، يعني ماكو أمل، يحس إنه ما في أمل إنه هو يتحسن. وديننا نهانا عن اليأس، فيقول الله سبحانه وتعالى: فلا تكن من القانطين. دير بالك، الله يأمرك إنك ما تكون من اللي يدش في قلبهم اليأس، لأن ربي يعلم إذا دخل اليأس قلبك شنو ممكن راح يسوي. الله سبحانه وتعالى يقول: ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. يعني القنوط بداية طريق الضلال، لأن الواحد من ييأس يفتح على نفسه، خلاص أنا ما أقدر، أنا ما أستاهل، أنا ما أعرف، يبدي يسلم، يبدي يستسلم حق نفسه، يسلم نفسه على طبق من ذهب حق الشيطان. يقول: هاك تفضل، أنا يائس، سوي اللي تبي. إنزين، شنو الأشياء اللي تجيب اليأس؟ أولاً استعجال الإنسان، لأنه مستعجل ويبي الشيء فوقه مباشرة، ما ضبطت من أول مرة، أوف أنا قلت لكم أنا ما أعرف، يبدي التصنيف السلبي وهذا، وييأس من نفسه وخلاص ما راح أسوي. من أكثر الأمور اللي يبدي عندها اليأس لما الواحد يبدي يقرر إنه يبدي عبادة جديدة، يعني يلا أنا والله كني مو ذاك الزود مثلاً مع الفير، خل أبدي
أصلي الفجر، أحسن علاقتي مع صلاة الفجر. فشنو يصير؟ من يفشل أول مرة خلاص، أنا أدري أصلاً نومتي ثقيلة، أنا إيش قدرني على الفجر، أنا مو منهم. فالواحد عشان يعين نفسه بالعبادات الجديدة، أول شيء التدرج. يعني الحين مع صلاة الفجر قلت ببدي الحين أنا مثلا من بداية هالأسبوع خلاص بحاول ألتزم بالفجر، بحط المنبه، ببذل الأسباب، أقوم وأحطها على مع الأذان أو قبل الأذان. لحظة شوي يعني أنت أصلاً ما تصلي الفجر، مو سيدة مع الأذان، شوي على الأقل قول حق نفسك ببدي ألحق الفجر، أصليها بوقتها قبل ما يطلع. بس يعني تنويه أو تنبيه خلينا نقول مهم، إن بالفروض ما ينفع التدرج اللي هو يلا خل أقول هالأسبوع بصلي مرة وبعدين أرتاح. لا، التدرج بالفروض مو كذي، التدرج بطريقة الأداء. فأبدي عاد أتدرج، أولاً ألحق الصلاة شوي على بديت على نص الوقت، ما شاء الله صرت ملتزم، أقول يلا حلو خل أبدي مع الأذان، شوي والله أنا أبي ألحق على المسجد فخلا أحط الألارم قبل. فهذا التدرج، وكل مرحلة أعطها وقتها، يعني مو يوم ثاني ثلاثة. زين، هذه أول شغلة. الشيء الثاني قليل دائم، يعني مو سيدة فجأة أنا الحين ببدي بصلي الفجر وبقول أذكار الصباح وبقرأ قرآن لا أسوي برنامج فجري كبرى. لحظة، أصلاً أنت بهالوقت كنت مو قايم، شلون فجأة صار وايد برامج بهالوقت؟ فأنت خلي يصير عندك قليل دائم. خلص أنا بحط لي برنامج بسيط ألتزم فيه، بعدين إذا ربي قدرني كثرت. الأمر الثالث والمهم واللي ننساه الاستعانة بالله سبحانه وتعالى. مع كل عبادة لازم أستعين بالله سبحانه وتعالى. مو الله سبحانه وتعالى يقولنا في الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين، يعني يا ربي أنا ما أقدر أعبدك إلا بعون منك يا رب العالمين. الأمر الرابع والمهم، وأنا شخصياً عندي يعني تجربة عظيمة في هذا المجال، يعني والله لولا فضل الله علي ثم هذه الصحبة ما كنت بينكم اليوم. أنت تكلم هذا الكلام. الصحبة تثبت، الصحبة تعين، الصحبة تخليك ما تيأس، لأن أنت ممكن تكون توك في بداية الدرب، أنا ما أقدر، يجيك صاحبك يقول لك لا ما يخالف، ترى الطريق صعب وما يخالف، وتصبر، أشدد به أزري، يقويك. آخر أمر وأهمهم الدعاء. ادعي الله سبحانه وتعالى أن يعينك، لا تيأس، لا تخلي نفسك كذي حق الشيطان يقول لك ها شفت ما تقدر. لا، قول يا رب عيني، يا رب تيسر لي، يا رب قدرني على نفسي. فارحم هذه النفس، لا تصنفها هذا التصنيف السلبي اللي يعورها، ولا تيأس، لأن لك رب رحمن رحيم يسعك برحمته، وسعت رحمته كل شيء، فلا تيأس. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إنما العلم بالتعلم، وإنما الحلم بالتحلم، ومن يتحرى الخير يعطه، ومن يتوقى الشر يوقاه. يعني احنا الواحد لما يصنف نفسه تصنيف سلبي قاعد يقول إن أنا خلاص أنا عندي هذا الطبع وأنا ما راح أتغير، بس ننسى التاءات اللي موجودة في تحلم وتعلم، إن هي تاء تدريب. لازم أنت تتدرب عشان تغير الطبع اللي أنت قاعد تصف نفسك فيه. فالناجحين هم أهل التطبع، يعني يتطبع، يقول ما يخالف راح أقدر وأصير أحسن إذا تدربت. يقول الله سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. يفلح من زكى هذه النفس ومن اختار لها أن تتقدم، لأنه هو ترى لا خيار، هو يا تتقدم يا تتأخر، لأن إذا الواحد بيقعد ثابت ماكو شيء اسمه ثابت، راح يتأخر. فاسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينك أن تتقدم ولا تتأخر، فهو المقدم وهو المؤخر. في بنت كان عندها نظرة دائماً على نفسها أن أنا ما مني فايدة، أنا إنسانة حساسة، ما أفيد بشيء، أخاف من كل شيء.
يعني من الأخير هي حاسة إن هي ما لها فايدة بالحياة، ما لها سالفة وما لها قيمة. والمشكلة إن هذا التفكير مأثر على كل شيء في حياتها. ما تزور الناس، ما تخالط الناس. أي يوم وخالتها اللي تحبها تعبت. طبعاً هي تقول أنا صراحة خالتي يعني أحبها وأعزها، بس أنا حساسة ما أقدر أشوفها في هذا المنظر، وحتى لو رحت ما أتوقع أن أنا راح أفيدها، أنا بس بتواصل معاها خلال التليفون. فكله تدق عليها خالتي شلونك؟ والله كذي الحمد لله وهذا. واللي قايمين فيها عادة خالاتها. يوم من الأيام هذه الخالة تتعب ولا أحد موجود من خالاتها إنه ممكن يساعد. كان يدقون عليها خوالها، كان يقول لها فلانة ترى أنت خالتك شوي تعزك وترى ماكو غيرك يعني يعرف حق خالتك. كانت تقول لا يعني أنا شنو ممكن أفيدها؟ أنا ما أقدر، وهي الحين مريضة وتعبانة، يعني شنو بسوي؟ قال لها ماكو غيرك، تعالي كيفك حتى لو أنت والقنفة واحد بس اسمك أنت موجودة، تعالي خالتك تبيك تعالي. تقول يعني شديت على نفسي وقمت وقلت خلاص بروح، أدري إن ما مني سالفة ولا راح أقدر أتحمل، بس بروح. راحت حق خالتها ولما شافتها مريضة يعني تحطمت، وكانت تبي تبين شعور إن أنا ما أقدر وبتطلع، بس تذكرت إن لا حرام خالتي تحبني، أنا بحاول حتى لو أضغط على نفسي. وهي عند خالتها ربي يكتب إن خالتها لها الشعور إن الحين لحظة الوفاة. تعرفون لما الواحد يبدي يودع ويحس إن أنا لازم أسلم على كل أحد؟ كانت تقول حق البنت ما عليك أمر، تدقين على إخواني، تدقين على عيالي، تدقين على كل أحد عزيز علي، أبيون أسلم عليهم. تقول البنت أتق ماسك نفسي ودق تعالوا خالتي تبيكم، أختكم تبيكم، لما الكل تيمع وتشهد لحظة الوفاة. طبعاً يعني كان شيء كبير في حياتها، ولكن عقب هذا الموقف تقول لحظة طلعت قوية. ومو كذي، هي بهذا الأسبوع اللي هي كانت فيه عند خالتها كانت صدق شايلة خالتها. هي كانت إنسانة لها قيمة، بس هي ما كانت تشوف هالشيء، وكانت صابرة ومصبرة خالتها ولا محسستها إن هي شكلها مريض أو تعبانة. بلحظة الوفاة كانت تصبر أهلها. كنت تقول أنا ليش كنت قاعدة أطالع نفسي طول عمري بهذه الصورة؟ فالواحد لا يحط تركيزه إن أنا ما أقدر وإن أنا ما مني فايدة وأنا ما لي قيمة. بالعكس، خلي يحط نفسه في الميدان وخلي ينجز لشيء وراح يلقى قيمته وراح يشوف نفسه. لا تفكر بنفسك أنك أنت ما عندك قيمة. قوم وسوي شيء وانجز لك شيء وراح تشوف أن قيمتك بعملك بعطائك. لا تيأس من نفسك. شلون معرفة الله سبحانه وتعالى تهذب عندي هذه الفكرة؟ 1، أتعرف على الله باسمه الرحمن الرحيم الذي وسعت رحمته كل شيء، فارحم نفسك. 2، تعرف على الله باسمه المقدم والمؤخر، فاسأله أن يقدمك ولا يؤخرك. ادعو الله سبحانه وتعالى وقل اللهم اجعلنا من الذين إذا أحسنوا استبشروا وإذا أساءوا استغفروا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كم ضل عبدك يا إلهي فاهده بهداك يا ذا الهدي والإحسان، يا من أحاط بكل شيء علمه، ضعفي علمت وذلتي وهواني، رحماك لم أقصد سواك، وغايتي قلب يضاء بحبك النوراني، مولاي كل اسم يطمئن خافقي، يخشاه بالتقوى وبالإيمان.